هي؟ مو وكيل مالي. نمرة غلط، نمرة غلط. ما مين موجود بالبيت؟ ما وين الأهل؟ شو؟ وين أبوك أخوك؟ أبوك أخوك وين هون؟ ها؟ ألو؟ مين معي؟ لا سامي أنا. سامي؟ نايم؟ مين؟ ألو مرحبا. ما يمكن غلطنا والله. والله طوني، بيت طوني، بيت طوني. والله بالمزح قلت طلع بيت طوني. بيت طوني. طيب ابو جوني، ابو جاكو هذا خياط تعرفه؟ الو مرحبا. ابو جاكو تعرفه ولا ابو جاكو؟ ابو جاكو خياط. جاكو خياط؟ ايه. ايه يعطيك العافية خير. غلطنا يمكن والله يا اخي، غلطنا يا اخي.